Bon، السلام عليكم خوتي، بسم الله الرحمن الرحيم. انني غادي ندير deuxième vidéo على هذيك المرأة اللي عندها 69 عام، لقاوها ميتة، je crois، والله اعلم، في عنابة. شوفوا خوتي، كلنا مسؤولون عن الرعية نتاعنا. هذه المرأة نعزوها منا parce que هذه قليلة. الله يرحمها ان شاء الله. الله يرحمها ويوسع. لا، مرحوم القليل كاع، ما تخافش. النبي عليه الصلاة والسلام قال: اللهم احشرني في زمرة الفقراء والمساكين. الله يقتلنا مساكين وعلى فرش الطعام. كلكم مسؤول عن رعيته. ما من ولي حكم 10 من المسلمين الا اتوا يوم القيامة مكبلين بالسلاسل. لو كان ما يفكوش هذوك 10 اللي كان كاشهم، والله ما يفكها ربنا العالمين. كاع تجوا مسلسلين امام الله، عند الله الملقى. هذه راه دات ذنوبكم، هذه خاطيها الداي داي والواي واي، هذه ما تعريش بزازيلها. لوكا عدني لوكا، هذا هو زمان لوكا عدني لوكا. روي بذا سفهاء، سفهاء القوم. لا ما يقدروش يكروا لها 6 شهور بلا ما فات هذه برد. العبد الشبعان ما يدري بجيعان، شيخ ابراهيم. عندك الحق خي. هادو ما عندهمش رحمه في قلوبهم، قد ختم الله على قلوبهم. هادو ربي ختم على قلوبهم. انا نحمل المسؤولية السلطات تاع عنابه، ونحمل المسؤولية حتى للشعب، باحتراماتي للرجال نتاع عنابه. كاين عنابه فيها الخير، وراهم الصحفيين هم امهم القينين لهين، وحده ترقص هاك العالم يستدعيها، وحده ميته برا في الجليد في الثلج في 2023. الا تتقون الله؟ وراها السلطات هنا، هادو راهم على رقابكم. يوم القيامة يسالك ربي عليهم: عبدي فيما افنيت عمرك؟ استعبدتوا الناس. متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم من بطونها احرار؟ احنا زدنا احرار ونموتوا احرار. لازم السلطات المعنية بالامر تتطرق لهذا الموضوع. انا نعقل وقت بومدين كان داير دار المساكين، استولوا عليها المافيا وتركوا المساكين. ما نديرش انا غير العجزة، ندير دار المساكين. كري كنا نلغوا دار المساكين، مسكين يروح يرقد تماك. على ما يديروش des dortoirs تاع دولة. وراهم هاد الاغنياء، اغنياء تاني متسبين في الموت تاعها. اي مسؤول نحمله المسؤولية انا تاع هادي منا، هادي الناس غيبية، نتوما ما ترضوش بالقليل والمسكين. نعم اخي، رانا في وقت واعر خويا. الوقت هذاك الا من رحم ربي. مرة تموت تحت الشارع، مرة تموت مغطية ب couverture. ما تحشموش، ما تحشموش. كان واحدة مبلبلة، والله ما تبات برا خوتي. واحدة مبلبلة في الطريق، والله العظيم كاع الواطي حبسوا لها. بئس القوم وبئس ما تصنعون. هذه راهم ديارهم يصرفوا لهم ضروري. تراقد مغطي شاهي، داير كلشي حداك وتارك خوك المؤمن كاتله البرد برا. لازم نديروا ديار المساكين وين يباتوا اخي. لازم نديروا ديار هكا ربي يزرع الرحمة علينا. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، ارحموا ترحموا. انا نقول لكم خوتي، الناس اللي راها بايته برا تفقدوها، تفقدوها قبل ما ينتهي المطاف، تفقدوها. تي السلطات المعنية بالامر، راه الوالي تاع بلعباس نشكره على هذاك المسكين اللي مات عند الجامع، قال له حتى شفتها في الفيسبوك. على ما داروهاش كاع، نقولوا ما شافهاش نتاع عنابه، c'est-à-dire ما راهش يدور في عنابه. كان يدور يشوف هذه البنت وهذه الام. الخرطي في الخرطي خويا. انا باغي نبني دولة حق. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. عظم الله اجركم واحسن.